السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم مطبخ بشرى أم نور. كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة. وصفتنا اليوم إن شاء الله غنشارك معكم حريشة في الفرن بذوق البرتقال. كيجيو أكثر من رائعين، كيوجدوا في رمشة عين. هما اللي غادي ينفعوكم للكوتي وديال الغفلة. كيجيو مقرمشين من برا ومعلكين من الداخل. كيجيو لذاذ ما تشبعوش منهم، والاهم انهم اقتصاديين. غير بيضه واحده بمكونات اللي هي بسيطه كيعطيونا كميه كبيره، سهلين في التحضير. انا متاكده الا جربتوهم غادي ينالوا اعجابكم ويوليو من الوصفات المعتمده عندكم. كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا على المكونات وطريقه التحضير. فرجه ممتعه. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو لتحضير الحريشات، عندي هنايا كأس ديال السكر ما يعادل 150 غرام، كأس الا ربع ديال زيت نباتيه ما يعادل 100 مليلتر، كأس ديال عصير البرتقال ما يعادل 150 مليلتر، واحد الحبه ديال البيض تكون بحاره المطبخ، شويه ديال مبشور البرتقال تقريبا واحد ملعقه كبيره، جوج ملاعق كبار ديال العسل تقدروا تعوضوهم بالمربى، شويه ديال الملح، جوج خميرات الحلويات ما يعادل 16 غرام، جوج ملاعق كبار ديال الكوكو او جوز الهند. وغادي نحتاج هنايا 500 غرام ديال السميده من النوعيه اللي كتكون رقيقه. بسم الله. خديت هنايا اناء. اول حاجه غادي نبدا بها، غادي نوضع فيه واحد الحبه ديال البيض تكون بحاره المطبخ، غنضيف عليها شويه ديال الملح، ملعقه كبيره ديال مبشور البرتقال، غنضيف عليهم جوج ملاعق كبار ديال العسل تقدروا تعوضوه بالمربى ديال المشمش او المربى ديال البرتقال، وعندي هنايا 150 غرام ديال السكر. غادي نخلط الكل جيدا حتى يذوبوا حبيبات ديال السكر، ونسجموا جميع المكونات مع بعض. من بعد ما خلطتهم مزيان وحسيت بالسكر بدا كيذوب، عاد غادي نضيف عليهم هنايا كاس الا ربع ديال الزيت نباتيه ما يعادل 100 مليلتر، وغادي نعاود نخلط مزيان حتى ينسجم الزيت مع باقي المكونات، ونحس بالخليط ديالي تماما بحال الخليط ديال الكيك. ومن بعد غادي نضيف عليهم 150 مليلتر ديال عصير البرتقال، ونعاود نخلط جيدا. وكمرحله اخيره غادي نضيف عليهم جوج ملاعق كبار ديال جوز الهند، و500 غرام ديال السميده اللي سبق لي غربلتها. غادي نقسمها على 3 ديال الدفعات، ما غاديش نضيفها دفعه واحده، غادي نضيفها شويه بشويه وانا كنخلط. بالنسبه للنوعيه ديال السميده، استعملت سميده رقيقه اللي كنحضروا بها الحرشه والبغرير. صافي هنا من بعد ما بقيت كنضيف السميده للخليط مع التحريك المستمر، غادي نضيف الكميه اللي بقات عندي الاخيره، وغنضيف عليها جوج شصيات ديال خميره الحلويات ما يعادل 16 غرام، وغادي نعاود نخلط الكل جيدا. وهنا كيف ما كتلاحظوا معايا ما استعملناش يدينا، استعملنا غير الخلاط اليدوي. صافي. وفي هاد الاثناء غادي يكون الخليط ديالي وجد، وكيف ما لاحظتوا معايا الخليط ديالنا غادي يبقى خفيف واحد شويه، ولكن كيف ما كتعرفوا السميده كتشرب. من بعد ما غادي نغطيوها بفيلم اليمونتير ونخليوها ترتاح تقريبا واحد 15 دقيقه، غادي تشرب السوائل وغادي تنشف. من بعد ما دازت 15 دقيقه غادي نوريكم القوام ديال الخليط كيفاش رجع. هانتوما كيفاش كيرجع القوام ديالها، كتشرب هذوك السوائل اللي فيها، كترجع عقده على شكل عجينه، وهي شيئا ما خفيفه ولكن في نفس الوقت ما كتلصقش في اليدين. خديت هنايا صفيحه اللي غادي ندخل الفرن، فرشت فيها بابي كويسون اولا تقدروا تدهنوها بشويه ديال الزيت، وعندي هنايا شويه ديال السميده اللي غادي نفند فيها الحريشات ديالي. يمكن لكم تخلطوا السميده مع شويه ديال جوز الهند اولا تفندوا الحريشات ديالكم غير في جوز الهند، كيبقى لكم الاختيار. صافي. في هاد الاثناء غادي نبداو نشكلوا الحريشات ديالنا، تقريبا كل حبه فيها 50 غرام. غادي نشكل الحريشه ديالي على شكل غريبه، وغادي نفندها في السميده ونحاول نقادها بيدي على هذا الشكل. غادي نعاود معكم واحده اخرى، خديت نفس الكميه، غادي نحاول نقادها بيدي على هذا الشكل، نحاول نكورها ونوضعها في السميده ونفندها من جميع الجوانب.
ونقدها بيدي على شكل غريبة ونبقى مستمرة بنفس الطريقة. كنتمنى الشرح يكون واضح. صراحة وصفة اللي هي سهلة وبسيطة، والأهم أنها ما كتاخدش لنا الوقت نهائيا. الناس اللي بقاو معايا حتى لهاد المرحلة في الفيديو كنشكركم على حسن المتابعة والوفاء ديالكم. كنتمنى ما تبخلوش عليا وتكثروا من اللايكات للتشجيع، وما تنسوش تخليو ليا في التعاليق من اي بلد او من اي مدينه نتوما كتبعوني. والناس اللي اول مره كيشاهدوا القناه وعجبكم المحتوى، مرحبا والف مرحبا. كندعوكم للاشتراك وفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بجميع الوصفات. صافي، هنا من بعد ما كملت التشكيل ديال الحريشات عطاوني تبارك الله كيف ما كتشاهدوا معايا 18 حبه، حيت انا عملتهم كبارين واحد شويه. الا عملتهم صغار على هكذا تقريبا كيخرجوا حتى ل 20 حبه. ما شاء الله كيعطيونا كميه كبيره بمكونات اللي هي بسيطه. في هاد الاثناء عندي الفرن كيسخن، ضروري تسخنوا الفرن ديالكم. غادي ندخلهم يطيبوا بحال الشكل ديال الغريبه من الوجه ديالهم هو الاول، عاد نطيبوهم من الاسفل حتى يتشقوا، والنار تكون بحال الشمعه، نقصوها نهائيا. وملي بانوا لينا بداو كيتحمروا صافي نخرجوهم. الحريشه ديالي من بعد ما خرجتهم من الفرن، هذا هو الشكل ديالهم كيفاش كيجيو مذهبين واللون ديالهم موحد. اما الريحه ديال البرتقال اللي طالعه منهم ما نعاودش ليكم عليها، من اروع ما يكون. كونوا اكيدين الا جربتوهم ما غاديش تبقاو تستغناو عليهم، غادي يوليو من الوصفات المعتمده عندكم. كنتمنىكم تجربوهم وتقدموهم لوليداتكم بالصحه والراحه. وكيف ما عودتكم دائما ضروري غادي نقسم معكم وحده باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. كيجيو تبارك الله هشاش ومعلكين، ما تشبعوش منهم. ما بقى لي غير نودعكم، كنشكركم على حسن المتابعه. دمتم اوفياء، مع السلامه، الى فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.